السلام عليكم، مرحبا بكم بقناه مطبخ قمر. نرحب بكم كامل، نقول لكم مرحبا بكم عندي في القناه، ونتمنى ان شاء الله كاع راكم بخير. اليوم وصيت لكم الكنافه اللي كنتو طلبتوني نديرها لكم، هاني درتها لكم على هذا الحجم الصغير كما راكم تشوفوا. واللي ما شافش الفيديو تاع عجينه الكنافه في الصنع المنزلي راه يسيب الفيديو تاعها تحت صندوق الوصف، هكذا اللي ما شافهاش يدخل يشوفها، يعني بطريقه سهله وبسيطه. نتمنى ان شاء الله تشوفوا الفيديو الاخير باش تكتشفوا الاسرار تاع هذا النجاح الكنافه. ودروك ما نطولش عليكم باش نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للقطايف هاهم هادو هما كما راكم تشوفوا فيهم، هم العشيه يعني، وباش تستعملوهم غد منك غطيوهم خليهم يبردوا. طبيعه الحال كي توسيوهم خليهم يبردوا وسيوهم، غطيوهم وحطوهم في الثلاجه، ما تخليوهمش برا الثلاجه خاطر القطايف يقراصوا، خاصه دوك بدات سخانه. يعني هذه كالملاحظه راني نقولها لكم، هذه هي. وبالنسبه اللي كانت الاخت سلتني قالت لي القطايف درتهم ما يجاوني خشان. هنايا في الجيب الحلواني، هذا الجيب الحلواني يعني حاولوا قطعوا، يعني كما راكم تشوفوا هاد لابوينت تحت لابوينت غير بشويه باش يجيوكم رقاق ويجيوكم ملاح هكذا. هاد حكموا تجيب حلواني يعني روحوا معاها خير بالعقل. هذا الراس كما راكم تشوفوا ولا راكم تشوفوا فيه قطعوا خير بالعقل بالمقص باش تحصلوا على نتيجه مليحه. هذه هي. وهنايا القطايف لازم دائما يكونوا مغطيين باش ما ينشفوناش، ولا تحطوهم في المجمد. هذيك حاجه اخرى كما وريت لكم، لا يبردوا وسوهم لي بول اللي حبيتوهم باش تستعملوهم كي تخرجوهم رمضان ولا بلا رمضان هكذا. خرجوا الهواء من هذاك الساشي وغلقوهم وحطوهم في المجمد، يريحوا القطايف 3 شهور في المجمد. هذه هي. هنايا بالنسبه للمارغرين، هنايا شعلت النار تاعي على كي الشمعه، وسيت كاسرونه ثقيله وسيت 2 مغارف تاع المارغرين. هنا على حسب ما نوري لكم، وانتم على حسب ما تواسيو القطايف تاعكم. خليتو فوق النار، قلت لكم النار تكون كي الشمعه حتى يتبخر هذاك الماء. تعرفوا لا مارغرين عندها نسبه كبيره من الماء حتى يتبخر من الماء. وكي نشوفوا يتبدل لونه لازم نكونوا واقفين معاه، ماشي نحطوه نخليوه راه ينحرق لا مارغرين. لا يتبخر هذيك الماء واش نواسي نحرك ومام طون راه يتبدل لونه، غير نشوف اللون تاعو يولي كي نوازيت يزكيو له هذا البور نوازيت. هذه هي. كي يبدا يتبدل لونه نحيوه من النار، نواسيو مغرفه صغيره تاع الزيت. انا على حسب الكميه اللي درتها كميه صغيره وسيت هكذا حوالي مغرفه صغيره تاع الزيت. وبعد بديت نحي غير شويه هذا تاع الماء غير هكذا باش ما يقعدولناش. كما راكم تشوفوا انا غير باش نوري لكم هكذا لازم يكون صافي ويتبدل لونه باش كي تغسلوا القطايف تاعكم يجوا بنان بوغ نوازيت. هذه هي. وانا ياخذ لكم عندي المول، هذا هو المول اللي نستعملو باش واحد ياكل حبه يكمله. ماذا بكم المول يكون صغير هكذا بحجمه صغير. هذه هي. انا عندي هذا المول، وهذا الكيله تاع اللوز، نص كيله سكر مع شويه تاع قرفه غير هكذا بسيط. القرفه ولا يحب يدير لافاني يدير، انا ندير قرفه ومن بعد نلمها بالمصح اللي ندير به الحشو تاع القطايف. وهنايا باش نكهل القطايف تاعي استعملت لافاني. هذه هي هكذا. ودوك ندورو للتحضير. هنا نبداو على بركه الله. بسم الله. هنايا ندير هكذا كميه تاع لافاني، نكه هذيك القطايف ها، ندير هكذا وماذا بيكم لافاني تكون من نوعيه مليحه تريح مليح. هذه هي كما راكم تشوفوا. هنا نحكم المول، هنا غير باش نوري لكم هكذا نواسي هكذا غير شويه لا مارغرين. ان شاء الله تجربوا هذا البوغ نوازيت تشوفوا كيفاش يجيكم بنان القطايف.
نحكم هكذا، نوسي هكذا كميه كما راكم تشوفوا، كميه. حاولوا الحش ما يخرجش باش ما ينحرق لكمش. هكذا ندير كميه، وهنايا ندير هكذا كميه تاع الحشو. هكذا نغلف القطايف تاعي هكذا، ولا خص نزيد. هنايا بدا بكم الحشو ما يكونش يخرج لكم على المول باش ما تنحرق لكمش الحبه، ونوسيها هكذا على المول. نحاول نضغط باش تجي حبه شابه. هكذا هذه هكذا. ومن بعد نكملهم كامل باش نواسيهم يطيبوا. نواسي هادو هكذا هكذا، نرشهم كيف كيف بلا ماركارين. هذه هكذا. انا نكمل الكميه تاعي كامل ونحطهم يطيبوا على 180 درجه. ومن بعد ما يطيبوا لي نخرجهم ونوري لكم كيفاش نعسلهم. نحط لي القطايف كيما راكم تشوفوا هكذا. شوف نحيه بسهوله، هذه هي، ونحطوه بالسيرو يشرب مليح هكذا. هذه هي هكذا. نزيد لكم هكذا. راكم تشوفوا كي الحشو تغطيوه مليح بالقطايف ما يخرج لكمش، خاطر لو يخرج لكم راه ينحرق لكم. نواسيهم ونحطهم في السيرو هكذا غير واحد 5 دقائق، نخليهم هكذا يشربوا مليح السيرو، ونقدموهم في الكيسات ولا نكمل التزيين تاعهم وراني نوريه لكم ان شاء الله جاهزين في الصحن التقديم. وهنايا بعد ما طابوا لي هذه الكنافه طابت لي، شدت لي واحد 18 دقيقه في الفوق على 180 درجه، يعني ما تاخذش وقت طويل. خليتها بردت شويه وديموليتها في المول وسيتها على السيرو. هذه هي يعني هي هكذاك سخونه، وسيوها على السيرو باش تشرب مليح وتزينوا كيما تحبوا. هكذا شكلهم جميل، وماذا بكم توسيوهم بحجم صغير باش يجيوكم يعني اللي ياكل حبه يكملها. والنصيحه اللي نقولها لكم على عجينه الكنافه، يعني كي تبدا بتجريدكم نتوما واسيو مره 2 3 كي تبداو تولفوها خلاص جات يدكم على العجينه تاع الكنافه، وسيو 2 مقلات باش ترفدوها بالخف. هذه هي. نتمنى ان شاء الله تكونوا ديتوا النصائح اللي قلتها لكم ويعجبكم الفيديو، ولا عجبكم ما عليكم غادي توسيو الجنب وشاركوا في القناه اللي يوصلكم كل جديد. ونتمنى ان شاء الله لي فيديو تاوعي تشاركوه مع احبابكم مع الاصدقاء تاعكم. ودلوقتي ما عليا نقول لكم خليتكم في امان الله، ونشكركم على المشاهده، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.